السلام عليكم. شو اسمك انت؟ رند. رند شو؟ معن. معن شو؟ معن رافت. معن رافت. تحبي لبابا كثير؟ ليه؟ مشان نلعبك بالشطرنج؟ طيب بدك تعلي صوتك، اتفقنا صح؟ طيب حافظة العواصم؟ طيب شو عاصمة سوريا؟ مش سامع. لبنان. مصر. فلسطين. الأردن. العراق. الكويت. البحرين. قطر. السعودية. الإمارات. طيب عمان. اليمن. مصر. ليبيا. الجزائر. طيب تونس. المغرب. طيب موريتانيا. نواكشوط. شو؟ طيب شو بقى؟ الصومال. لا علي صوتك. مقديشو. طيب السودان. لا السودان. شو؟ الحربين. ممتاز. طب مين رئيس سوريا؟ بشار الأسد. طب مين رئيس الإمارات؟ خليفة. طيب ما هو أعلى برج بالعالم؟ خليفة. إيه. طيب حافظة الإمارات؟ شو هني؟ إمارات في حامي من سلام الشباب أسمان السعد في بداية أبو ظبي. ممتاز. عديهم بصوت عالي بس على أصابيعك، عديهم بأصابيعك بصوت عالي. إمارات. الإمارات. راس الخيمة، أم القوين، الفجيرة، عجمان. علي صوتك. الشارقة، عجمان، راس الحامي قلناها. طيب راس الخيمة، راس الحامي، أم الكلام، السفارة، أيوة، عجمان، نعم، الشارقة، نعم، دبي، أبو أبو ظبي، واللي فيها برج دبي. شو؟ صورني أنا هيك. بصورك وانت هيك؟ ليش لصورك؟ صورني. يلا قولي bye. Bye للكاميرا، bye bye. زتي لها بوسي الكاميرا.